رجل الأعمال وأحد أعيان العاصمة المقدسة مكة المكرمة، الشيخ مطلق بن فراج المواط العصيمي، اسم غني عن التعريف. مثل قبيلته عتيبة خير تمثيل، حصل على المركز الأول على التوالي في مسابقة المؤسس الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن لمزاين الإبل بأم رقيبة لعام 1433 وعام 1435، وحصل على البيرق بمزاين الكويت لعام 1436. حاصل على المركز الأول في لون الوضح فئة المية، حاصل على المركز الأول في لون الوضح فئة المية، مطلق بن فراج العصيمي، مطلق بن فراج المواط العصيمي، مطلق المواط ليل يا مخول، إن حضرت فخرا وعز وغلبا يوم خالد طواح بصوته وموال شواش الهيلة وصوات لذيابا شواش الهيلة وصوات لذيابا سود اللي مغول شواشي ربعي على الطراح انتبه يشانا حمس بل اللي محول العراضي كلاني حسب حسابه اكتب الفرس واكبر المعول قسمت على الجوغف وقت الحرابة مارك مقمل الرغب النوال قسمت اللي بسيبون صابر وبزمن هذا حالة تعمل ممول من كيف وفليك يشرب رابع عرض بروك التجارة لن تسور عقب ما ساق الدار أهم الحسابة في هوى الوضح ما وقفة الهول يبتني بشفاء عزم وصرابة مطلق المواضع للعليا مخول طبعها الأول كذا يا ما تحول في زمان السلم والرافة المجابة كل عام صوت رافة المواقف للصدى مطلق المواطية هاجسيه من مزيد الفخر والعز عنده والأمجاد احتدى يا ذخر فراج مال الحديد للحديد دام راسك حي حاتش الأمطر المدى أقدم بمنقية الوضح والعلم لك دل بيارك والنخاب ما نخليها سدى سقهنا بلطامة الوضح والوسم المجيد حية من دونها واحدة راحت سدى انثرى المالفة اللي على البدا تبيد كل طاب قد مسى وقت العطفة بدا كفاية تنافس يا هل الوضح بالخمسين مدام العتابي ضمن الهوس في جيبه دخل سوق هالمواط مطلق وجاب الزين وصارت على طرف الجزيرة مناديبه رفع سوقها مطلق وزود على الشريل اليد ترتزانات ما قال كم هيبة خذاها وجاكبها يقول النافس وين من اللي ينافس جعرطي يجينيبه هذاها وتاكبها يقول المنافس وين ماذا اللي ينافس جعل ربي يجيني به ينافس بوضح مثل الأفراد في التمرين اللي سمعت الهبال تنهى تهلي به على صوت راعيها يجيها سطرها لين تدك الجموع وتوصل الصوت وتجيبه غزاي الزعيم مثل الراكانة بن حفلين على غير مطلق كايدة وصعبة أصيب عسى مطلق المواط يبطي من الحيين عسى الله
يمتع في حياته ويبطي به مقام مهاب وزين جانب وحسم ولين، يا بعد انظره يا وسع صدره ويا طيبه جسور على دوس الصعايب ودرب من دماث جنابه زودت هيبته هيبة تزاحم مضيفة بالمكثين والجايين، وتقرأ المسير قبل زادها تراحيبه مقره مراد للمشايخ وللقارين، تروده رجال الذكر من حسن ساليبه لو انه يجوز بحكم ما شفت به من دين بيعطى مفاتيح الحرم من بنو شيبة، لو انه يجوز بحكم ما شفت به من دين بيعطى مفاتيح الحرم من بنو شيبة. وذكر الحياة وذكر الحياة علم الحياة وعلومه طيب الرجال تبين، وذكر شهر وأهل الركايب اتغني به، وذكر شهر وأهل الركايب اتغني به وعلم الحياة وعلوم طيب الرجال تبين، وذكر شهر وأهل الركايب اتغني به تعدى حضارات أهل بابل وسور الصين وعدى على طور الحجاز، ولها بيبه بالله عرفك يا العتابي وعرفك زين، تراني صحيب ما نسى وقفته صحيبه، عرفك يا غيث المزن يا وقفة المسنين كما ماطر من سالف الحجرة وخيبة بني عمك اللي في صروح الفخراقين، نجوم انتسامت في السماء مالها غابة اعتابة هاي الردات لك النهار الشين وطال الصياح وكل ركب الخلاصيبة يستاهلون اعتابة هاي الردات لك النهار الشين وطال الصياح وكل ركب الخلاصيبة، أمنته اعتابة دون حقران للباقين ما ذم القبائل لكن اعتابه اعتابه أمنته اعتابه دون حقران للباقين ما ذم القبائل لكن اعتابه اعتابه، أنا حبهم حب الجعافر الإمام حسين محبه من الله، أنا حبهم حب الجعافر الإمام حسين محبه من الله، لا وجاهه ولا غيبة ولو يوكل التاريخ قلته على اللحيين، ولكن يكفي اني قراته وداريبه، واذا قلت اجيب العلم احد يقول منين اجيبه على وضح انك يعني اجيبه وسلام. مطلق ولد بالرجل اعتبه سفيد للشايعات مات مال الدمرة، لا عين اللي ما لها شكل ونظير اعقالها شكل مذهب دفترة، صفقاتها تنشاف شموخ ومفخرة، جت يطحن قدامها الجمع الغفير لعيونها الهيلة تزف الجمهرة. يقول لا ضاق صدرك ثم غدا خاطرك شين، وضاقت عليك الواسعة والرحيبة، وهلت مداميعك على اربع وثنتين، وجمعتها حاجة وعزة وخيبة، ودك بشاص وارد 2002 على يمينك واحد من عتيبة. انتم يا العتبان صار عند الناس كلهم عرف، اللي راجع له دائره حكوميه ما يعرف احد ينشد عن عتيبي من طيبكم. هذه ابيات بسيطه يقول، يقول انا اليوم من مدحت زحول من طيب راسي ومن طيبي، ما امدح هلامه ولا مبدول ولا محشه العراقيبي، لكن عتيبه رجال فعول يرقون روسه المراقيبي، وان كان تبغى لها مدلول اسمع كلامي وتصويبي، الشخص لا راجع المسؤول وموضوعها لقشرة صعيبي، اول ما يطري عليه يقول يا الربع ما فيك معتيبي، الشخص لا راجع المسؤول وموضوعها لقشرة صعيبي، اول ما يطري عليه يقول يا الربع ما فيكم اعتيبي. هذا دليل مش يقوله زحول يا شيب عيني ويا شيبي، وانا على مدحكم مهبول لو ادفع فلوس من جيبي.